كابرس 2013 لمبة التشيك تأشر، الماكينة فيها تفتفة، برضو في دخان وفي صوت. هذه كلها حساس شكمان، حساس شكمان. هذا المسفاير وهذا ضعف الزيت. طيب الآن نشيك على المسفاير في رقم كم. رقم 4 واقف مرة. طبعا هذا المسفاير تطلع طبيعي بسبب التفتفة اللي فيها. دش شوي بنزين. دش بنزين، دش شوي بنزين. واضح الصوت وهذا الدخان. هذا المشكلة 100%. كام تكايات. الكامل عند رقم 4 مجروح ويطلع زيت، والزيت هذا الدخان هذا كله منه، ما هو جلد بلوف ولا شمبر ولا شيء. 100% كام وتكايات. والآن نبدأ نفك إن شاء الله. خلاص طف. كابرس 2013 اللي فيها الدخان والصوت. فكينا الروس. هذا رقم 4 اللي كان واقف. شوف هذا اللي طلع الزيت، شوف اللي شغاله كيف. وهذا الراس الثاني. طبعا بنغير لها باكج كامل مع طرمبة الزيت زد داروين. باكج كامل زد داروين كامل ان شاء الله. هذا التكاية اللي كانت كابسة، شوف هذا التكاية خربانة. والآن نروح إلى المخرطة إن شاء الله ونكمل فك احنا على طول عشان نغير طرمبة الزيت وباكج كامل إن شاء الله. ما شاء الله الكابسة 2013 اللي كان فيها دخان وصوت في الماكينة والتكية الكابسة. قرر راعيها يغير باكج كامل زد داروين. طبعا الحين نبدأ تنظيف الماكينة إن شاء الله ونركب باكج كامل زد داروين مع طرمبة الزيت. وهذه قطعة كاملة باكج كامل. هذا الوجيه، الكرتير والصدر، وجيه الراس 2، صاجة الغاء DOD، وجيه مطيان البلوف، ترس الكام، وجيه طرمبة الماء، الصوفة الأمامية، ربلة الشغال، طرمبة الزيت، التكايات مع غرفة التكايات طبعا تجي كلها قصيرة، صاجة الكام، الشحاطة، وهذا الكام زد داروين. والآن إن شاء الله نبدأ تركيب. ننظف الماكينة كامل ونبدأ نركب إن شاء الله. كام تعديل مع طرمبة الزيت كابرس 2013. هذا الكام وهذا التكايات، طرمبة الزيت، وهذا الوجيه مع ترس الكام. الكابرس 2013 اللي كام زد داروين، صاجة الغادي ودي راكبة، غرفة التكايات مع التكايات راكبة، الصاجة حق الكام، ترس الكام والكام، طرمبة الزيت، الشحاطة جاهز. طبعا الروس مثل المخرطة. هذا الروس، هذا واحد جاهز مركب له جلد بلوف ومصنفر بلوف. وهذا الثاني نفس الشيء
مركب له جلد بلوف ومصنفر بلوف ان شاء الله جاهز. الان ان شاء الله نركبها على السيارة. قالنا هنا الصدر والكرتير ان شاء الله، ونركب الروس جاهز. ما شاء الله تبارك الله الكابرس هذه ركبنا لها كامز الدرون، كان فيها صوت، كان فيها دخان شكمان. هذه شغالة جاهزة، ينقصها البرمجة فقط ما شاء الله. طبعا النفضة هذه اللي شغالة الآن بدون دي او دي، لازم نروح للمبرمج يلغي نظام دي او دي، يبرمجها الكامز الدرون وترجع 100% ان شاء الله.